السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعينا الاوفياء، زبائننا الكرام. خوتي، دخلتنا هذه tapis محفره، هذه في صغيرة تاع ال chambre تاع الترك، هذه محفره فيها 2 متر 1 متر 60، وال prix choc تاعها 190 الف فقط، 190 الف، 2 متر 30 على 1 متر 60 في المحفره تاع الترك. هذه trois sur deux تاعها ما دخلش خوتي، خلاص استنى. هذه الصغيرة تاعها ب 190 الف، هذه تاع chambre وفيها les motifs، ها motif deuxième، يلا يبطلها فيها، ها 190 الف، 2 مترات و30 على متر و60، هذه 130 mille، محلات خير الدين، 190 الف، 190 الف، 2 متر على un mètre 60 و prix 190 الف، محلات خير الدين، ولاية عين دفله. les motifs الله يبارك، دخلوا بزاف les motifs فيها خوتي، ها شوف، دخلوا les motifs، الله يبارك، قوه، الله يبارك، les couleurs، les motifs تاع ال chambre خوتي، 190 الف فقط، وتركيه خوتي، 190 الف، محلات خير الدين، ولاية عين دفله. ها les motifs كاين، ها زيد، يلا خاوتي بارطاجوا لنا غير فيديو، دعمونا partage، مرحبا بكم. توصيل 58 ولايه، ارقام توصيل premier commentaire، la commande من 8 الصباح 5 العشية في الفايبر ولا واتساب خوتي، ماشي في la page. المهم خوتي، بارك الله فيكم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.